هتمشى كده شوية وهاكل الجزرة بتاعتي بعد اذنك يا ماما. بس يا حبيبي ما تبعدش علشان انا بخاف عليك، لحسن الثعلب يجي ويقولك تعالى تعالى يا حبيبي ألعبك ولا حاجة وياكلك ولا يعمل فيك اي حاجة وحشة. ده الثعلب ده مكار وبيعمل اي حاجة. لا يا ماما ما تخافيش، انا هاخد بالي، انا بس هتمشى شوية عشان زهقان واكل الجزرة بتاعتي اللذيذة دي يا ماما. يلا باي باي يا ماما، باي باي. هم يم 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 يم. الله، جزرة يا جميلة وحلوة، الله يم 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 يم. الواحد يكبر كده ويتغذى بالغابة الجميلة دي، جميلة خالص، اتمشى فيها كده شوية. الله يم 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 يم. الله، ايه ده يا ماما؟ ايه ده؟ ده ثعلب واقف، اعمل ايه؟ ده انا بقيت بعيد عن الغابة. ايه ده؟ ثعلب المكار، اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ ما تخافش ما تخافش، انا مش مكار ولا حاجة، انا عيلتي كلها مكارين، مش هضحك عليك، بس انا طالع طيب ولا باكل حد ولا باذي حد. حتى تعالى كده قرب مني وشوف، تعالى العب معايا، ده انا من الصبح مش لاقي حد العب معاه، انا مش مكار صدقني، ما تخافش، تعالى تعالى يا ارنوب. بس خلاص انا هاجي العب معاك بقى، يلا وسعني. ايه ده؟ ايه ده اللي انت عملته ده؟ ايوه ايوه ايوه، انا الثعلب المكار. ايوه انا الثعلب المكار، اكلك بقى يا ارنوب ولا اعمل فيك ايه؟ حد يامن للثعلب المكار بذمتك؟ بقول لك ايه، انا بدل ما اكلك دلوقتي واشبع، انا طالب منك طلب. انتوا عندكم فرخه جارتكم جايبه كتاكيت كتيره لسه مولودين طالعين من البيضه، انا عايزهم، انا عايزهم دلوقتي اكلهم واحد واحد، عايزك كل يوم تجيب لي واحد منهم اكل واشبع بيه. بدل ما اكلك واشبع لازم توعدني دلوقتي انك كل يوم تجيب لي واحد منهم، واوعى تضحك عليا وتلعب بديلك احسن امسكك واكلك انت كمان. ماما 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 الحقيني يا ماما، الحقيني يا ماما. في ايه يا حبيبي؟ مالك؟ في ايه؟ الثعلب المكار كان هياكلني. الحمد لله الحمد لله ربنا ستر، بس طلب مني طلب غريب يا ماما، انا مش عارف اعمل ايه، انا مش عارف اعمل ايه يا ماما. طب اهدى اهدى بس قولي في ايه، اهدى بالراحة كده. قال لي ان انا اجيب له الكتاكيت بتاعت الفرخة جارتنا، وانا مش عارف اعمل ايه يا ماما، مش عارف اعمل ايه. طب خلاص خلاص ما تقلقش ما تقلقش، احنا هنروح لملك الغابة وهو اللي هيتصرف. يلا بينا، يلا يا ماما يلا. الحقني يا ملك الغابة، الحقني ارجوك، الحقني يا ملك الغابة. مالك يا ارنوب؟ في ايه؟ مالك جاي بتجري كده وبتنهك؟ في ايه؟ قول لي بالراحه، خد نفسك وقول لي في ايه؟ مالك خايف من ايه كده؟ اصل يا ملك الغابة الثعلب المكار قال لي اجيب له الكتكوت الصغير، وانا خايف بصراحة لا يرجع ياكلني. انا هقول لك كان هياكلني وهددني لو ما جبتلهوش الكتكوت هياكلني مكان، وانا مش عارف اعمل ايه، وصعبان عليا الكتكوت والفرخة دي صعبتنا مامته، صعبان عليا ومش عارف اعمل ايه، مش عارف. خلاص يا أرنوب ما تخافش ما تخافش وما تزعلش، مالك محير نفسك كده؟ أنا جاتلي فكرة حلوة، روح بس أنت هات الكتكوت صاحبك وحبيبك كده وتعالى وما تقلقش، ولو كان هو بقى الثعلب المكار أنا برضو الأسد ملك الغابة مش هيقدر يضحك علينا ولا ياكل من عندنا حد، وإحنا مش قادرين ندافع عن نفسنا. روح بس أنت هات الكتكوت وتعالالي. انا جيت اهو، انا جيت يا ثعلب اهو على حسب الاتفاق، وجبت لك الكتكوت الصغير اهو، انا ما اتاخرتش. ايوه كده، عفارم عليك عفارم عليك يا ارنوب، لا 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 لا، برافو عليك، نصح وبتسمع الكلام، انت كده تبقى حبيبي حبيبي، كل يوم تجيب لي واحد بقى من الكتاكيت الجمال دول عشان الواحد يملى بطنه بيهم، ما تنسانيش في يوم عشان مغيرش رأيي واكلك انت. بس انا كنت عايز اسالك سؤال كده يا ثعلب، هو انت مش خايف من الاسد ملك الغابه؟ مش هو منعك تاكل من حد جوه الغابه ولا ايه؟ ولا انت مش بتسمع كلامه؟
اسد ايه؟ اسد اللي جاب سيره الاسد دلوقتي؟ بقول لك ايه، ما تغيرش الموضوع. انا قلت لك خلاص دلوقتي تسيب الكتكوت وتمشي. هتقول لي اسد ومش اسد؟ انا من امتى بخاف من الاسود؟ ما انا حيوان مفترس انا كمان، ولا يهمني اسد؟ طب يجي الاسد ده وانا اقطعهولك حتت، مش شايف ضوافري عامله ازاي ولا اسناني عامله ازاي؟ انا يهمني اسد؟ يهمكش اسد، ما يهمكش اسد يا ثعلب، هي دي اخرتها. وبعدين انت ناقصك ايه؟ ما انت كل يوم بتاخد الاكل زيك زي زمايلك، وانا مخليكم محتاجين لحاجه. كل شويه بصطاد اكل وبصطاد فرايس واجيبها لكم، وانت ايه مش بيكفيك الاكل بتاعك ولا هي رمرمه وخلاص؟ مش عاجبك الاسد يا ثعلب؟ مش عاجبك الاسد اللي بيجيب لك الاكل انت وزمايلك لغايه عندك؟ ده انا معاملتي حتى كويسه معاك، ولا اللي بيعاملك كويس بتعامله انت وحش؟ وعقبا ليك بقى يا ثعلب، ما انتش قاعد وسطينا. طالما اتجرأت كده على حيوانات الغابة بتهددهم وتاكلهم، يبقى مالكش عيش بينا. يلا اتفضل بره الغابة وما شوفش وشك هنا تاني. احنا الحيوانات هنا كلهم بيحبوا بعض، ولو واجهنا حد بناكله من بره الغابة مناكلوش من بينا. قصص أطفال حلوين بتحبكم خالص، ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك للقناة. انا هوريهم ما حدش عايز يلعب معايا. ده انا هكسر الغابه كلها، انا مش هخليهم يعرفوا يعيشوا في الغابه. على طول لوحدي كده من ساعه لما اتولدت كله بيقول ان انا تخين. انا تخين؟ طب اهو، اهي اهي الغابه، اهي الغابه باللي فيها. اسيبكم واهج؟ انا تعبت خلاص، خلاص ما حدش بيلعب معايا. اهي الغابه، كفايه كده، سيبوني لوحدي، مش عايز اقعد معاهم. انا لازم امشي من الغابة دي، انا ماليش مكان بينهم خالص. مالك يا فيل؟ بتعيط ليه كده؟ مالك عمال تعيط فيه ايه؟ مفيش حاجة يا كلب، محدش عايز يلعبني معاه خالص. كله بيقول لي يا فيل يا تخين، ما بتعرفش تجري معانا، ما بتعرفش تلعب معانا. لا، من النهارده اعتبرني صاحبك خلاص. انت صاحبي وحبيبي، ما تقلقش. وانا هطلب منك طلب هيحسسك بنفسك وبقيمتك. بقول لك ايه، بابا جاب عربية جديدة وانا عايز اتعلم عليها السواقة بصراحة كده، واخدها من غير ما اقول له حاجة. تيجي تعلمني عليها السواقة، ودي حاجة تحسسك بنفسك وبقيمتك. بس انا ما بعرفش اسوق يا كلب، ما بعرفش اسوق. يا ريت كنت اعرف، كنت ساعدتك. حتى دي كمان ما بتعرفش تعملها؟ يا اخي روح شوف لك اي حته تشيلك، احنا مش ناقصين، ولا انت صاحبي ولا اعرفك، كنت استفاد منك. حتى انت يا كلب مش عايز تعرفني. اخرتها هو ده اللي حصل لي في الغابه دي. انا مش عايز اعيش معاهم تاني، حرام كده، مش لاقي اي اصحاب. لا بس مش لازم ايأس خالص، انا لازم اشوف اصحاب جديده العب معاها. ما ينفعش اقعد لوحدي كده، مفيش فايده في الاصحاب القديمه. لازم ادور على ناس جديده واحاول العب العاب كويسه معاهم تنفع لي وتنفع لجسمي واقدر اجاريهم فيها. لازم اشوف اصحاب جديده. العب يلا شوت اردون، العب بقول لكم ايه يا اصحابي، انا عايز العب معاكم. عايزين نبدا صفحه جديده بقى والعب معاكم تلعبوا كوره. انا بحب العب كوره خالص. تلعبوني معاكم كوره. ايه كورة ايه اللي عايز تلعبها معانا؟ انت مش شايف جسمك عامل ازاي؟ ده انت لو الكورة جريت ولا هتلحقها خالص في سنتك. كورة ايه اللي تلعبها معانا؟ لا احنا ممكن نبقى نسيب لك الكورة بقى بعد ما نخلص وانت تلعب بيها لوحدك، اما احنا مش هنلعب معاك كورة خالص، هتبوظ اللعبة. معلش اعذرنا، احنا بنحبك بس مش هينفع تلعب معانا. هنعمل ايه بقى؟ معلش. مالك يا فلافيل وقاعد كده زعلان كده ليه يا حبيبي؟ مش لاقي اصحاب كويسين يا ماما. كل ما اجي العب مع حد ما يرضاش يلعب معايا. كل ما اجي العب مع حد يقول لي انت تقيل وتخين، مش هتعرف تجري معانا، مش هتعرف تلعب معانا. زهقت واتضايقت وعلى طول كده لوحدي، مش حاسس بنفسي يا ماما ومش حاسس بقيمتي.
على طول كده محدش عايز يلعبني معاه. انا تعبت يا ماما من الغابة دي، تعبت من الغابة دي، نفسي في اصحاب كويسين العب معاهم واتنطط معاهم كده. انا لسه صغير وطفل صغير يا ماما، وعايز اجري واعيش حياتي كده زي بقية الاطفال بتاعت الحيوانات، بيلعبوا ويجروا ويتنططوا. محدش عايز يلعبني معاه يا ماما، مش عارف اعمل ايه. بص يا فلافيلو، احنا كلنا يا حبيبي بنحبك، وبعدين اكيد ربنا عطاك مميزات مش في حد تاني. كفايه ان الحيوانات المفترسه بتفكر 1000 مرة قبل ما تهاجمنا، وكمان اي حاجه بتعجبنا من على الشجر بنجيبها بسهوله بزلومتنا الطويله. روق روق يا فلافيلو، مفيش داعي للزعل ده يا حبيبي. اطلع اتمشى شويه في الغابه وتعالى. ايوه بقى عربية بابا الجميلة بقى، اركبها انا واعتمد على نفسي وامشي كده اتغندر في الغابة كلها بقى معايا عربية. ايوه اركب كده اهوت، وبعدين بابا كان بيدوس كده، ايوه وبيدوس على دي كمان، ايوه اهي اتحركت معايا، ولا احتاج لفيل ولا لغير الفيل ولا لاي حد. ايوه هي اتمشيت معايا يا واد يا واد يا كلبوب يا لعيب يا لعيب. ايوه كده يا كلبوب يا جميل، احلى عربيه احلى عربيه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض، الكلب ده ملك الغابة، الحقوا الاسد يا جماعة، ملك الغابة. يا نهار ابيض، روح ابلغ الحيوانات، يا رب نلحقك يا اسد. العب يلا يلا شوت اردون، العب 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 باسي، يلا تعالوا العب يلا العب الحقونا يا جماعة الحقونا، الكلب ده الاسد ملك الغابة وقع هناك سايح في دمه. الحقونا يا جماعة الحقونا، يلا بينا يلا بينا انا اسف يا ملك الغابه، انا اسف يا نهار ابيض، ما دوسش غير ملك الغابه، ما ضربش غير ملك الغابه يا عسول يا كلبوب. انا اسف يا ملك الغابه، حقك عليا، معلش يا اصحاب انا ما اقصدش، انا اسف. اهدى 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 يا كلب، اهدى بس، اهدى يا كلب. انت جاي تجرب بس وتخبط ملك الغابة، ما تتعلمش غير في ملك الغابة كده. اهدى اهدى، انا هشيله واوديه في المستشفى، مفيش حد فيكم هيقدر يشيله ويوديه للمستشفى غيري، عشان بعد كده تعرفوا اهميتي. ادي ملك الغابة اهو، انا هشيله لكم. يلا يا اسد، يلا يلا ان شاء الله نلحقك. يلا وسعوا لي السكة يا جماعة، وسعوا لي السكة، يلا يلا تعالوا معايا يا جماعة عشان توسعوا لي السكة، ان شاء الله نلحقه. يلا ألف سلامة ألف سلامة عليك يا ملك الغابة، كويس إن أنت قمت لنا بالسلامة، ده احنا قلقنا عليك خالص. شكرا شكرا يا فيل، شكرا إن أنت شلتنا على ظهرك وجبتني لغاية هنا. الحيوانات حكولي على كل حاجة، أنا مش عارف أشكرك إزاي، لولاك كان زماني سايح في دمي دلوقتي وما كانش حد من الحيوانات قدر يشيلني. العفو العفو، ما تقولش كده يا ملك الغابة، دي حاجة بسيطة، أنت ملك غابة محترم ومش بتتأخر علينا في أي حاجة. انا اسف يا ملك الغابه، مش عارف اقول لك ايه بصراحه، انا زعلت عليك خالص وما كنتش عارف اعمل ايه، بس هي دي غلطتي ان انا اخدت العربيه من ورا بابا وقعدت الف بيها كده. انا دي غلطتي ان انا ما استاذنتش، حقك عليا ما تزعلش مني، انا ما اقصدش. يا خلاص يا كلب خلاص، كويس ان هي جت على قد كده، وطالما عرفت غلطك مفيش مشكلة، انا خلاص عفيت عنك وسامحتك. بس انا ليا طلب عندكم، اديكوا شايفين الفيل هو اللي انقذني، انا وصلتني اخبار ان محدش بيلعب معاه وكله بيتريق عليه. من اللحظة دي الفيل بقى شخص مهم اوي في الغابة، عايزكم كلكم تلعبوا معاه ومحدش يزعله خالص. اديكوا شفتوا هو اللي انقذني، من غيره كان زماني سايح في دمي زي ما قلت لكم. مش عايز حد يزعله تاني، مش لازم كلنا نعرف نعمل نفس الحاجات، يعني هو اللي شاني ومحدش فيكم كان يقدر يشني. كلكم تلعبوا مع بعض في حب وسلام ومحدش يضايق حد خالص. قصص أطفال حلوين بتحبكم خالص، ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك للقناة. الله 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 يا عربية الإسعاف دي، الحق الحق يا سيمبا، الحق دي شكلها مامتك. ايه ده مامتي؟ ايه يا ماما مالك؟ ما تخافش يا سيمبا، ده انا هروح اجيب لك نونو، خلي بالك على نفسك يا حبيبي، العب مع اردون وما تروحش في اي حتة بعيد، وانا جاية لك بسرعة يا حبيبي هجيب لك نونو جميل. ماما
ما خلاص بقى يا سيمبا، خلاص يلا بقى يا حبيبتي، يلا عشان انت شكلك تعبان. وانتوا بقى يا ولاد ما تتحركوش من هنا. هو يلا بقى خلاص بقى يا عم سيمبا، ده انت كمان جايلك نونو، يا بختك يا عم، ده انت هتقعد تتسلى للصبح كده، نونو جميل كده وحلو. نونو؟ النونو وين؟ العب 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 لما نشوف، لما النونو ده يجي ايه اللي هيحصل. يلا يلا يا اخويا يلا نلعب. كل شوية الواد ولا عارف ينام ولا يعمل اي حاجة في البيت ده. يا ماما يا ماما. جرى ايه يا سيمبا؟ انت بتنادي عليا ليه؟ انت مش سامع اخوك؟ انت بدل ما تروح تسكته، يلا اتفضل بقى لو سمحت روح سكته، عشان انا ايديا مش فاضية بعمل لكم الاكل. ولو عايز ياخد اللبن بتاعه انا عامله له الرضع اديهاله. وكمان انا اللي سكته. حاضر يا ماما حاضر. ايه يا عم السودان؟ انا جيت اهو، استنى لما اديك الرضع. خد اهو خد، فلقتني من العياط. خد كل بقى، تعبتني. بيبي ايه يا ابني حرام عليك، انت يا تعيط يا تضحك. خد بقى انت لسه هتاكل. بابا يا ماما يا نهار ابيض، هتجنني انت هتضحك يا تعيط. يا ماما انت فين يا ماما؟ يو يا سيمبا، كل شوية تنادي ماما. انا مش عارفة اعمل الاكل ولا منك ولا من اخوك. يا ماما ما انا سكتهولك اهو، النونو اهو سكته وقاعد بيضحك فوق. خلاص يا ماما بقى انا هروح العب، ما تزعليش، هروح العب مع اردون عشان انا مواعده. يلا عايزة اي حاجة يا ماما؟ سلام يا ماما. طيب يا سيمبا اوعى تتأخر يا حبيبي، روح العب مع اردون وما تتأخرش. ماشي يا ماما ماشي. باي باي يا ماما. باي باي. الو ايوه مين؟ الو. ايوه ام سيمبا معايا، انا الحرامي مشرط. عارفة ابنك النونو اللي حطاه في الأوضة؟ معايا، انا خطفته. خطفت ابني؟ انت بتقول ايه؟ ايوه خطفت ابنك، وقولي لجوزك لو ما سابش اخويا انا مش هرجع له ابني تاني. ها سمعي الكلام ده كويس. لا انا خليه يعمل لك اللي انت عايزه، بس هاتلي ابني ارجوك، هاتلي ابني. ابني حبيبي. يا ترى انت عامل ايه يا مشرط المجرم ده؟ مشرط. جرى ايه يا ام سيمبا؟ في ايه؟ الولا راح فين؟ ايه ده؟ مشرط ازاي يتجرأ ويخش بيتي وياخد ابني؟ ده اللي حصل يا ابو سيمبا. ده حتى الولا سيمبا من ساعة لما عرف وهو حابس نفسه في الأوضة وعمال يعيط. انا ما كنتش اعرف ان هو بيحبه قوي كده. ارجوك هاتلي ابني. ما تقلقيش انا خارج ومش هرجع غير بيه. وطمني سيمبا انا هجيبهولك، ما تقلقيش. رجعهولي ارجوك. مشرط الحرامي يعمل كده في ابني؟ يلا يا فيل، تعرف بيت مشرط؟ خطف ابني، انا مش هسيبه. ايوه يا فندم اعرف بيت مشرط. طب يلا بينا على بيت مشرط، يلا بينا. حرام عليك، انا تعبت مش قادر. حد ينادي البوليس، انا مش قادر، انا تهت خلاص، انا مش قادر. حرام عليك سيبني. مش عارف ده بيضحك عليا. اخيرا وقعت يا مشرط. خلاص كفايه كده علي يا فوفو. يلا قدامي يا مشرط. وقع ده انا مش هرحمك يا مشرط. يا ماما ده فوفو وحشني بشكل. يا فوفو ده انا ما كنتش اعرف ان انا بحبك قوي. معلش يا فوفو ما كنتش اعرف قيمتك. انا بعد كده انا مش هسيبك خالص، ده انت صاحبي الوحيد. انا بحبك خالص يا فوفو. وانتوا كمان يا صحابي لازم تعاملوا اخواتكوا الصغيرين كويس
انا اتعلمت الدرس زي ما انتوا شفتوا، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناة. باي باي.